عاملين ايه يا ابطال؟ يا رب تكونوا بخير كده. ان شاء الله في الفيديو ده انا هتكلم عن المحاضره العاشره في سلسله ازاي تقدر توصل ل 30 نقطه يوميا. وان شاء الله في فيديو النهارده هختص بالبرايس اكشن بتاع يوم 24/7/2025. وعنوان محاضره النهارده How to understand the narrative behind price، او ازاي اقدر افهم السرد او القصه وراء السعر. في الاول يعني ايه ناراتيف؟ كلمة ناراتيف معناها القصة بتاعة السعر، وطبعا زي ما انت فاهم ان السعر بيعيد نفسه او السعر بيكرر نفسه كل يوم بطريقة مش بتتغير ابدا. الحالة الوحيدة ان السعر يغير شكل الحركة بتاعته او ما يعمليش اللي انا بشوفه كل يوم هي حالتين فقط، هي ان الماركت يكون ماشي في كونديشن زي الهاي ريزيستنس ليكويديتي ران، او ان الماركت يكون ماشي في كونديشن بتاع السيك اند ديستروي. الحالتين دول بيخلوا الماركت بالنسبه لي غير قابل للتداول، ولما اقول لك غير قابل للتداول معناها ان انت وارد تخسر فلوس. هل ينفع تتريد الكونديشن ده؟ ينفع تتريد الكونديشن ده، لكن نسبه نجاحك فيه ضئيله. ليه؟ نتيجه رجوع السعر للبي دي اري اكتر من مره، طبعا ده في حاله الهاي ريزيستنس ليكويديتي ران، وبالتالي هتتعرض لحاجه من حاجتين: يا اما هيبوظ لك السيكولوجي بتاعك في الماركت، يعني السعر لما يكون عامل ارباح يرجع تاني ويبتدي يعمل لك خسائر، او ان السعر يبتدي يتردد كتير جدا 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 على البي دي اري وما نشوفش من السعر اي حركه واضحه. طيب في حاله السيك اند دستروي، السعر بيكون ماشي فيها بياخد شورت تيرم هاي شورت تيرم لو ويكرر نفس العمليه، ياخد شورت تيرم هاي شورت تيرم لو شورت تيرم هاي شورت تيرم لو وهكذا. وبالتالي ده بيخلي الماركت كونديشن صعب جدا، ولكن مش مستحيل انك تتداوله، ولكن لازم تكون كيرفول جدا وانت بتتداول الكونديشنز دي. ما عدا الحالتين دول الماركت بيكرر نفسه يوميا كل يوم، لكن الفكره انت لازم تفهم السعر هيعمل ايه من قبل ما يعمله، وبالتالي حركه السعر في الاول هتكون غير مألوفه، بعد كده تكون معتاده، بعد كده تكون مألوفة. وعشان تفهم النيراتيف كويس انا هدخل على السلايد الاولى. طيب ده الفريم اليومي للناسداك. لو سألتك دلوقتي انت حاليا شايف ايه على الفريم اليومي للناسداك، طبعا خلاص انتوا حفظتوا، مش لازم اقول لك انك لازم توقف الفيديو، يعني ده خلاص حاجة اساسية، لازم توقف الفيديو واي سؤال انا بسأله لك بتوقف الفيديو تجاوب على السؤال ده في دماغك، وبعد كده بتستكمل الفيديو وتشوف هل اجابتك كانت صح ولا اجابتك كانت غلط. طيب لو رحت السلايد اللي بعديها هتلاقي ان انا عندي الشمعة السوداء اللي موجودة هنا دي عبارة عن ديلي اوردر بلوك، وزي ما قلت لك في الديلي اوردر بلوك انا دايما ببقى مهتم بالاوبننج برايس بتاع الشمعة. ليه؟ لان الاوبننج برايس بتاع الشمعة هو بالنسبة لي الموست سنسيتيف بوينت في الاوردر بلوك كله بالكامل. جميل جدا. لو دخلت على السلايد اللي بعديها ونزلت على فريم الساعة زي ما انت شايف هنا وسألتك انت شايف ايه دلوقتي قدامك على فريم الساعة، لو دخلت على السلايد اللي بعديها هتلاقي ان هنا على فريم الساعة كان حاصل عندي هنا ماركت ستراكشر شيفت، وناتج الماركت ستراكشر شيفت اللي حصل هنا ان السعر سايب لي فير فاليو جاب ايجابية. وطبعا انا اتسألت كتير جدا هل الماركت ستراكشر شيفت لازم يكون بديل، لازم يكون بجسم، لازم يكون باغلاق شمعة؟ الماركت ستراكشر شيفت بيكون بديل عادي جدا جدا جدا، واي حد يقول لك الماركت ستراكشر شيفت لازم باغلاق جسم انا بقول لك الكلام ده غلط 100%. وبالتالي لو انا جيت سالتك هنا ازاي الماركت ستراكشر شيفت اللي حصل هنا كان بديل والسعر فعلا كان بالصعود بالاعلى، مش ده سؤال انا لو سالته عليك المفروض هلاقي منك اجابه؟ هل السعر اتحرك بالحظ؟ الماركت عمره ما كان بيتحرك بالحظ، ولا اي حركه في الماركت بتكون حركه عشوائيه. واكيد وانا متاكد من ده انت في حالات كتير لقيت الماركت ستراكشر شيفت بديل وقلت انا مش هدخل التريده دي، وتلاقي السعر فعلا كمل في الاتجاه. طيب ليه؟ هي دي فكره فهم الناراتيف. وعشان تفهم الناراتيف كويس لو تفتكر لما يكون عندي سيريز من الشموع الهابطه بالمنظر ده والسعر يصعد للاعلى بالمنظر ده، قلت لك السيريز من الشموع دي بتبقى عباره عن تشينج ان ستيت اوف ديليفري، يعني تغيير في وضعيه التسليم، بمعنى ان التسليم بتاع السعر هنا كان في الحركه الهابطه، واثناء صعود السعر هنا ضرب لي اخر شمعه موجوده هنا، وبالتالي التسليم هنا اتغير من الوضعيه البيعيه للوضعيه الشرائيه. هل هنا انا اهتميت ان السعر يعمل لي ماركت ستراكشر شيفت بجسم؟ لا. وبالتالي السعر لما عمل لي الماركت ستراكشر شيفت هنا وساب لي فير فاليو جاب على فريم الساعه، انا متيقن تماما بناء على التحيز الاسبوعي اللي انا نزلته لك في التحديث الاسبوعي ان انا الحركه بتاعت الناسداك عندي حركه بولش، قلت لك اي تريد خلال الايام الجايه لازم تعتمد على الديلي بايز. وبما ان انا هنا معتمد
معتمد على الديلي بايس، فانا الديلي بايس بتاعي بولش، وبالتالي ما عنديش اي مشكله تماما ان الماركت ستراكشر شيفت يكون حصل بديل. ليه؟ افهم دي كويس بقى، لان ده مش هيغير من النيراتيف بتاع السعر، ده مش هيغير من حركه السعر. السعر في جميع الاحوال هيتحرك في الاتجاه البولش بناء على الويكلي بايس، بناء على الديلي بايس، فبالتالي الماركت ستراكشر شيفت بتاعي حصل بديل، حصل بجزء، انا ما عنديش اي مشكله نهائي مع كلا الحالتين، اي حاجه فيهم هتحصل انا فاهم كويس السعر هيروح هنا ليه والسعر عايز يوصل هنا ليه. وهي دي الفكره اللي عايز اوصلها لك هنا، ان انت تبقى معايا في نفس الليفل من التفكير، تبقى انت فاهم السعر هيروح فين، عارف السعر هيروح هنا ليه. طالما انا شغال على فريم الساعه زي ما انت شايف كده، اكيد ما عنديش اي معلومات كافيه لان انا ادخل تريد من فريم الساعه، لازم انزل على فريمات صغيره، ولو نزلت على فريمات صغيره لازم تفهم ان انا هنا هتكلم عن الجلسات. وطبعا مش محتاج اقول لك طالما انا هتكلم على الجلسات فانت خلاص اكيد حفظت ان جلسه اسيا بتبدا 8 مساء تنتهي الساعه 12 صباحا، وجلسه لندن تبدا 2 صباحا تنتهي 5 صباحا، كل ده بتوقيت نيويورك UTC-4. لو تاخد بالك انا عندي هنا القاع بتاع جلسه اسيا والقمه بتاعت جلسه اسيا، السعر نزل خد قاع جلسه اسيا في البريك اللي ما بين الساعه 12 للساعه 2، وحين ما دخلت جلسه لندن السعر كون لي الهاي واللو. طبعا زي ما انت شايف السعر مجرد ما خرج بره جلسه لندن او توقيت جلسه لندن السعر صعد ولكود قمه جلسه لندن، وبعد كده السعر نزل جاب لي قاع جلسه لندن. اذا المعلومات المتاحه عندي هنا ان السعر خد لي قاع جلسه اسيا، السعر خد لي قمه لندن، خد لي قاع اسيا، وساب لي قمه جلسه اسيا. قمه جلسه اسيا ما اتاخدتش، وبالتالي قمه جلسه اسيا هي الدرو اون ليكويديتي في حاله ان انا كنت هتريد جلسه نيويورك اللي بتبدا الساعه 9:30 تنتهي الساعه 11. لو دخلت على السلايد اللي بعديها ونزلت على فريم الدقيقه زي ما انت شايف كده، انا هنا على فريم الدقيقه، وده عندي اللاين الاسود بتاع الساعه 9:30 وهو افتتاح جلسه نيويورك، وهنا اللاين الاسود الثاني هو الخروج من جلسه نيويورك. لو تاخد بالك السعر هنا في افتتاح جلسه نيويورك السعر نزل تريد لليفل مهم جدا وانا قلت لك عليه في البدايه، وهو الديلي اوردر بلوك لشمعه فريم اليومي. زي ما انت شايف السعر فتح صعد للاعلى الساعه 9:30 والسعر ابتدى يعمل دريفتنج للاسفل، نزل للديلي اوردر بلوك والسعر ابتدى يصعد للاعلى. لو دخلت على السلايد اللي بعديها هتلاقي ان هنا انا كان عندي انفرجن فير فاليو جاب زي ما انت شايف كده، دي انفرجن فير فاليو جاب. مجرد ما السعر نزل بالشمعه دي تريد للديلي اوردر بلوك هنا السعر صعد بالمنظر ده وكسر لي الانفرجن فير فاليو جاب. طبعا انفرجن فير فاليو جاب ده بعد ما السعر كسرها هنا، لان الجاب دي في الاساس هي جاب بيرش. زي ما انت شايف الشمعه السوداء دي، الشمعه السوداء دي، الشمعه السوداء الثالثه، السعر مجرد ما كسرها السعر حولها لي لانفرجن فير فاليو جاب. وطبعا طالما السعر حولها لي لانفرجن فير فاليو جاب فده بالنسبه لي كونفirmation ان السعر هيتجه ويبتدي يمشي في الاتجاه الصاعد، وبالتالي الانتري بتاعتي كانت من الانفرجن فير فاليو جاب زي ما انت شايف هنا، والستوب لوس بتاعي كان تحت ال 50% من الاوردر بلوك، والتيك بروفيت بتاعي كان 42 نقطه، لان زي ما فهمتك ال 30 نقطه ده شيء بسيط تقدر توصل ليه كل يوم، ومع الاستمراريه هتتطور وتوصل لل 40 وال 50 وال 60 وال 70 نقطه بكل سهوله. ولكن زي ما انا قلت لك الموضوع بتاع السلسله دي هو ازاي تلتزم بال 30 نقطه. طبعا عشان الكلام ده زي ما انا قلت في كذا محاضره قبل كده الكلام ده مألوف معتاد سهل جدا عليا، بيتكرر عليا كل يوم كل سيشن كل ساعه، فبالتالي الكلام ده سهل جدا جدا توصل له. جميل جدا. وبكده انا انتهيت من المحاضره بتاعت النهارده، وهسيبكم دلوقتي مع التريد لايف على الماركت. انا بتمنى لكم التوفيق وبتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده كده يا رب.